بكم معنا. ان شاء الله le 17 ماي غادي يكون عندنا واحد ال salon d'expo de 11h à 19h، وان شاء الله غتكون en même temps le même journée de 21h à 3h du matin غادي تكون عندنا واحد la soirée اللي غتكون نايضه نايضه. قولنيش انا قلبي ما شاورني. عذبتيني، لا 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 لا، بويا بويا. Familial و bien sûr غيكون في le même salle ويكون un espace 100% femmes وهنا espace mixte familial. Donc l'entrée بالنهار ان شاء الله غتكون gratuite et bien sûr pour les premiers 100 personnes، 100 الاولين اللي غيجيو، راه عندكم cadeau غتربحوهم. كاين les tickets ديال la soirée gratuits. Les deuxièmes 100 personnes عندكم ticket aussi غتربحوه 50%، ماشي gratuit. قد ما ذكرتو قد ما ان شاء الله غتكون عندكم plein de choses تربحوا معنا les cadeaux. كاين عمره à gagner غتكون ان شاء الله، وحاولي العيد بقرونو باش تعيدي اختي ديري بولتاج. سواغي بالليل، le repas il est inclus. Standard 50 اورو، 65 VIP. واكله شاربه مرتاحة ناشطه، ثمن مناسب، رخا ولا رباخه. اكد لكم البنات، les places راهم limitées. Bien sûr هاد la soirée راه organisée par les 4 sœurs، Sœurs Event، اللي كي présenter aussi le Royal Oriental le traiteur. مرحبا بكم ان شاء الله.